السجن هو وسيلة للتدمير الجسدي، وهو كذلك وسيلة للتدمير المعنوي للسجين السياسي، من أجل دفعه إلى الإحباط ومن أجل دفعه إلى التراجع. وبعبارة أصح هو في حقيقة الأمر موت بطيء. عجل ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السلطة. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. عجل ال pouvoir يحبوا كل الحكم، يحبوا يمحوك ما بيحكموا الحكم، ما يتبعوك ما بالحقد اللي حطوه باه الشعب يحضروه، يحبطوه، يحطموه، يحبوه يتكسر في الذل يبقى مكسية. يستعملوا ضده العسكر باش يستولوا غير على الكرسي، وجه masqué في جرتو les jeunes ماتوا في المظاهرات يديري عولاد البلاد. ما عنده حتى رحمة، يحب الفحلة يجيب حديدة كحلة lacrymogène ومكحلة يتحلى، ويروح يقول شكون يمسوني، يسرق البلاد وكي تنفحلو démissionner. سيدة ومسونية لا هيبة لا هوية، حتى الديمقراطية حولها لحرب أهلية. ما كانش أهمية، الشعب عاش في ذل، اليوم الكلاب دمهم يديروا فدايا كل ال pouvoir. يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. عجل ال pouvoir داروا قنابل وقوات، قادة وقضاة اللي يقوموا بالانقلاب، أصحاب القرارات القيم jamais رقاوها، jamais قراوها، عوقوها بالقمع عطاوها. ضربة قاهرة واللي فعل الفاعلة، قلب بلاد القاهرة لحكم الفراعنة. شي منفع لهنا ورجع l'esclavage، رصاص وكلاش خلف عصا و cravache. الاخر لاش هيك يسكن مكة، يخلص بالبريكة باش تعس عليها امريكا. على ديكا رسامهم مربوطة بالحبال، دي حكاية تاع حكام اللي بلا حكمة ولا احكام. وينو الحلال، الحلال في المرة دي قلبوا الناس عبيد في اراضي موريتانيا، تكواو بالكيا من في بلاد لا تركيا. الشعب عاد ملكية، العائلة ملكية، الحرية مكرية، الظلم ما يتخباش. اليوم دول الخليج ولا الدول تاع خماج ما يماش، خلاف فلسطين كي تتقتل تخاف ما تتغناش، مالا دير هدايا كل. عجل ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. كاينة بلاد في l'Afrique عندهم رئيس دجال، tellement يكره les jeunes قال لهم ممنوع الحجاب، ما لا راح جاب شيوخ يفتيو بالاشاعات وضرب البنات وسحتهم من الجامعات. هيا عاد فهمني يا دا رئيس، حب بناتو يتعروا باش يجيبوا له les touristes، يدير business في البحر وفي la côte، وباه يجيب اليهود يبني لهم des synagogues، يزين البلاد من برا قدام العالم والداخل العبادة جيعانه وراي تتعذب. هو وعاليه فوق سقيفة هاز التاجه، والشعب يعاني في باب السويقه بالسراجه، محتاجه يهدر ويهدر ويتحاكم، يتمرمد في المحاكم والضرب تاع سيدي الحاكم. البلاد تاع الرايس واللوطات تاع مرت الرايسه، والباقي تاع فاميلا والحباب سيد الرايس. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة يخرجوا من السلطة باش يبقى السلطة أصحاب كل السيطرة. ال pouvoir، يديروا الظلم، يديروا الذل، يديروا الضرب، يديروا القوة. عجل السلطة.